اختفاء وعودة مصر الفرعونية، القصة المنسية. كيف الحضارة عظيمة بحجم الحضارة المصرية القديمة بأهراماتها الشاسعة ومعابدها المهيبة أن تختفي من الذاكرة لقرون طويلة؟ كيف انقطعت صلة المصريين أنفسهم بتاريخ أجدادهم ولغتهم وأسرارهم؟ هذه ليست قصة عن كنوز مدفونة فحسب، بل هي قصة عن ذاكرة أمة ضاعت وعن رحلة طويلة وشاقة لاستعادتها. إنها قصة اختفاء مصر الفرعونية وعودتها. تبدأ قصتنا عام 47 قبل الميلاد، أثناء صراع يوليوس قيصر في الإسكندرية. تشتعل النيران وتلتهم جزءا من أعظم منارة للعلم في العالم القديم، وهي مكتبة الإسكندرية. احترق ما يقدر ب70,000 مجلد، كان من بينهم أعظم مجلد ومرجع عن تاريخ مصر القديمة، وهو كتاب تاريخ مصر للكاهن مانيتون، المكون من 30 مجلد. هذا الكتاب الذي استند إلى نصوص فرعونية أصيلة، وهو الذي أعطانا تقسيم للأسر الحاكمة الذي نستخدمه حتى الآن. بعدها ب4 قرون، في عام 391 ميلاديا، جاءت ضربة أخرى. أصدر الإمبراطور سيرودس الأول مرسوما بإغلاق جميع المعابد الوثنية في الإمبراطورية، وكانت من ضمنها مصر. لم تكن هذه المعابد أماكن للعبادة فقط، بل كانت آخر معاقل تعليم اللغة الهيروغليفية. بإغلاقها مات آخر العارفين بأسرار النقوش القديمة. انقطعت الصلة تماما، ودخلت حضارة بأكملها في سبات عميق. يعد الفضل الأكبر لهيرودوت أبو التاريخ، الذي زار مصر عام 450 قبل الميلاد، ودون مشاهداته في كتابه التواريخ. رغم بعض الأخطاء والأساطير في رواياته، إلا أن كتابه ظل مرجعا أساسيا لقرون. ثم جاء بعده رحال آخرون مثل سترابو، الذي ساعدت كتابته الدقيقة العالم الفرنسي ماريت على اكتشاف كنوز سقارة بعد قرون طويلة. مع وصول الحملة الفرنسية على مصر عام 1798، بدأت مرحلة جديدة. لم تكن مجرد حملة عسكرية، بل كانت بعثة علمية ضخمة. كتاب وصف مصر نتج عنه لوحات ورسومات مذهلة في الكتاب، وأدى لكشف سحر مصر القديمة للعالم، وأشعل شرارة ما يعرف اليوم بعلم المصريات اللي هو إيجيبتولوجي. ولأن معروف إن الشهرة لها ثمن باهظ، الشهرة بتاعت مصر دي فتحت الباب على مصراعي أمام أكبر عملية نهب منظمة في التاريخ. قناصل ودبلوماسيين أوروبيين، الفرنسيين والبريطانيين، استغلوا مناصبهم لتهريب كنوز لا تقدر بثمن. تماثيل رمسيس الثاني، نواويس، وأشهر حاجة هو رأس نفرتيتي، وآلاف القطع الأثرية شقت طريقها لملء متاحف مختلفة حول العالم، وأكثرها يعني بدون منازع متحف لندن، باريس، برلين، حتى أنه قبور كاملة اقتلعت من مكانها ونقلت إلى أوروبا. وسط كل النهب كان هناك اكتشاف سيغير كل شيء. ايه هو؟ اكتشاف حجر رشيد. هذا الحجر الذي نقش عليه نفس النص ب3 لغات أو 3 خطوط بالمعنى الأصح والأدق، هي هيروغليفية والديموطيقية واليونانية. واليونانية كانت معروفة، فكانت هي مفتاح الهيروغليفية والديموطيقية، اللي احنا كده اكتشفنا الخطوط المصرية القديمة واتفكت الشفرة أخيرا. وبفضل عبقرية
العالم الفرنسي شامبليون اللي كرس حياته لهذه المهمة ويفك حجر رشيد. تم فك شفرة اللغة الهيروغليفية لأول مرة منذ أكثر من 1400 عام. نطقت حجارة مصر من جديد، لم تعد مجرد نقوش صامتة، بل أصبحت تحكي قصص الملوك والملكات والآلهة وحياة الناس العاديون. لم تكن مجرد نقوش على صخر، بل كانت حياة وقصص.